مريم عليها السلام عندما أصابها الحزن قالت يا ليتني مت. عيسى عليه السلام طفلها الرضيع لم يقل لا تتمني الموت، قال لها لا تحزني لا تحزني، لأن أصل السبب الحزن. دائما يا جماعة في علاقاتنا مع من نحب إذا وجدناهم يعني في مشكلة لا ننظر إلى كلماتهم ردات فعلهم، ننظر إلى أصل المشكلة الحزن. يقول ابن القيم من تعامل مع خلقه مع الناس يعني بصفة عامله الله بذات الصفة في الدنيا والآخرة، يعني من جبر خواطر الناس جبر الله خواطره، ومن أسعد الناس سعده الله، ومن ستر على الناس ستر الله عليه. كونوا جابرين لخواطر الناس.